ميلينيا فينك؟ تعالي تعالي، ابيك كلمة راس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم رمزيس أو رمزي. في البداية لا يحلو الكلام إلا بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. طبعا المقطع اليوم إن شاء الله بسيط خفيف لطيف، يمكن يكون حلقة حلقتين. نبغى نشوف كيف إذا كان مستوانا فل الفل، السلاح فل الفل، قد إيش بناخذ مع البوسات. طيب أول شيء تعالوا في الأحضان، في الأحضان، تعالوا في الأحضان. طيب، دقيقة، أول حاجة نسويها، أول شيء نسويه، نقول كل، استنوا بالله، فين هذه؟ لا، خلينا نقول كل الأسلحة. شكرا، كل الأسلحة. طيب، ونعطيها مرة ثانية كل الأسلحة level max، على أساس إيش؟ لو مسكنا سلاحين، عرفتوا؟ طيب، إيش كمان نقول؟ أيوة، استنوا استنوا، الفلوس كم تبغون؟ okay، تفعيل. شوفوا كم عندنا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. طيب، نجي هنا المستوى نحط 99. أول شيء دقيقة عشان يكون واضح لكم، دقيقة خلينا نشيل الأسلحة هذه. راح نطور معاكم حبة حبة. طيب، قلنا أول شيء اللي هو ال vitality 99، ال mana 99، ال stamina 99، ال strength 99، ال dexterity 99، إيش كمان؟ intelligent 99، ال faith 99. روح يا معلم. ال arcane 99. إيش باقي؟ الإضافة أحط ما أدري كم، 99 تجي آخر شيء. روح، أي حاجة موجودة يا معلم. طيب، خلصنا من هذه، نيجي هنا الآيتمات، كل السحر، هات كل السحر. إيش باقي؟ كل مواد التصنيع، كل التلزمنت، كل مواد التصنيع، كل المستهلكات، كل رماد الحرب، كل قطع التطوير، هات. آيتمات المتجر ما تهمني، كل ال tears هات، كل ال summons هات. إيش كمان؟ الإضافة، كل أسلحة الإضافة، كل أسلحة الإضافة ال max. أوه، كل التلزمنت، كل إيش كمان، إيش كمان، إيش كمان باقي؟ كل مواد التصنيع. خلاص يا رجال، ما بقينا شيء، إحنا حرفيا ما بقينا شيء. إيش كمان عندنا؟ الخرائط، افتح الخرائط كلها تفعيل. اللاعب، أوه، عندنا هنا ميزة نقدر نخلي اللاعب ما يموت. لا لا، هذه كلها ما نبغاها أساسا. اللعبة تسريع إيقاف، ما علينا منها. التنقل، أيوه، هذه بعدين إذا اخترت مكان عشان على السريع. هذه حلو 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 حلو، صراحة حلو. بس يبغانا نحفظ الأماكن. نوع الظار ما علينا منه. طيب، نقول، خلاص، أتوقع كذا. يعني اللي سويناه قلة أدب يعني صراحة. أول حاجة الحمار ابن الحمار اللي، الله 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 الله، يا الدم. شوف يا أخوان، دقيقة دقيقة، زي ما أنتم شايفين 99 everything. هات الأسلحة. إيش ناخذ السلاح؟ أول واحد الحمار ابن الحمار اللي قدام. إيش ناخذ السلاح؟ سلاح، عرفت، اللي يدعس دعس على طول. Bleeding ما أتوقع ينفع معاه، ال faith يصلح معاه. هات هات ال sacred relic sword حق ال boss النهائي. طيب يلا، وال tears عندي هنا موجود، good. بس ما نمدينا نستخدمه أتوقع الحين. تعال تعال تعال. التيرز في شيء؟ اشرب، ما ادري ايش فيه بس اشرب، ما في اي حاجة، فاضي. طيب ايش رايكم في ال skin؟ اتمنى ما حد يعني ذا. تعال ما دعستك يا هطف. انت يما يما يما. اوف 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 اوف. بالله. طيب ابلع هذا. معقول لهالدرجة؟ تعال تعال يا حمار، تعال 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 تعال. نمسك واحد ثاني ما يحتاج. تعال تعال. تعال، في كثير عانوا معاك اول بداية ال game. طيب خذ هذه، نشوف كيف قديش. يا اخي خلاص تعليمات. اح اح، حتى ضربتك ما توجع يا رجال. تعال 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 مرقد، تعال. يا ضعيف يا ضعيف يا ضعيف يا ضعيف، انا برقص عندك. طيب حتعمل ايه يا bro؟ Dancer dancer، حتى ما يخلص كلامه مسكين. قد شفت الوجه الجميل هذا يرقص؟ يلا شوف شوف، ايش رايك في رقصتي؟ Why always me؟ اح يا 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 يا. طيب طيب، انا لو جيتك بدعسك تدعيس. ابو قوتك يا رمزي، حتى ال grace ما راح اخذه. تعال يا خبل. طيب طيب طيب. انا نسيت حركاتك، لكن ودك. لا تخليه يتحول، ممكن؟ ايه شكرا. انت ذا. طيب طيب okay. يقولون انك ملك ال parry صح؟ طيب تعال. باقي ما خلصتها فيك ترى. مسكين ما قدر يتنفس. يا اخوان زعلتني والله، مرة مرة زعلتني. خلي كلابك يقعدون. تعال تعال، يلا يلا بسرعة بسرعة. My dear daughter, مبزرة. Will thy night into being. نتفتني يا رجل. طيب شكرا. ميلينيا فينك؟ تعالي تعالي، ابيك كلمة راس. يمكن يمكن يمكن. هي تعالي تعالي، شوفي انا انتي، نشوف مين يعرف يستخدم السلاح اكثر. تعالي تعالي. طيب تونا بدينا، بسم الله. اوه الدم اللي خليتيه فيني. طيب ما تعرفين احد يعني يقول لك انا امزح معاك ومن ذا الكلام؟ خلاص ما نبغى، ما حد يمزح معاك انت. انقلع. كانت هذه الاسلحة حقتي يا رجل، كنت ادعس فيها دعس. يا أحول يا أحول هنا. شوف الدم. طيب طيب دقيقة، أنا كنت زودتها صح؟ خذ هذه. طيب خذ هذه. طيب خذ هذه بالله. يلا يلا. بعدين نطلع للحمار اللي فوق. كلوا كلوا. أنا فين انحشرت يا إخوان؟ طيب استنى، تراك عنفتني يعني شويتين والله. كلوا كلوا كلوا. أخر أخر عن الحمار هذا أخر. لا يا حمار. ادعس يا عمي. والله خبزني، والله خبزني. طيب تعال، أظن أعطيناك وجه. حاطينه قوي مرة. خذ هذه طيب. تعال تعال. تعال يا كلب. يلا انقلع. زودها معاي، زودها. تعال يا دبو. ما جيتكم نظام، جيتكم واحد، جيتوني جماعة. استنى يا حمار. طيب باقي لك ضربة، ايش رايك تموت يا قمر؟ يلا ها، تعال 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 يا حمار. طيب موت. ممكن يعني الدب جبته معاك يعني. طيب تعال يا غالي. كأنك زعلت عشان جسمي يعني ولا ايش؟ يا كلب. يلا يا كلب. شكله زعل عشان جسمي. طيب تعال يا ماليكث، ابى اخلي ميميك يتفاهم معاك انت. استاذ ميميك، تعال تفاهم معاه. لا ترجم، لا ترجم، لا ترجم يا بزر. لا تجيني عشان ما اجيك. كأنك طولت يا ميميك، صح؟ انا اساعدك، انا اساعدك. اقتلني طيب يا اخوان. تعال، تعال. كنت اقعد. يلا، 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 بسرعة، بسرعة، بسرعة. خلاص انقلع، ما منك فايدة. طولتها انت قصيرة. ايش خلاني ازهمك انا ما ادري. شكرا. انك قروشة، انت بتقعد ترمي اسحار، بس انه في نفس الوقت ابغى اعنفك. ايش نستخدم؟ ايش نستخدم؟ ايش نستخدم؟ يا عمي خلك على هذا نفس البليد، روح شقه شق. لا تخليه يتنفس. I knew you'd come to stand before the Elden Ring. What a sad state of affairs. Commend your spirit, but alas. She'll take the throne. Queen Margarethe hopes for us that we continue to struggle. على طول، على طول، على طول. قطع تقطيع. Bones. A tarnished عصا، عصا. اطلع الحمار اللي فوق بس للشايب. خلاص ممكن تطم. اظن ما بيخلص. ابشركم خلص. يلا قوم قوم. طيب شوف، شوف، شوف هذا بستخدم، ان شاء الله انها تزبط، لانه يبغى لها timing. تعال، تعال، تعال يا الشايب، ابى احطها عليك. تعال، تعال، خذها. خذها، خذها. هاي حطها فيك انت. اخبز. طيب خذ هذه. اوف ال range. تعال نستخدم معاك هذا يا شيخ، راح انطحك بكرشتي ذي. المرة الأولى سوينا لك اسقاط، المرة هذه نطح. تعال تعال، بسم الله. يا عمي جلدك وانت قاعد. خلاص خلاص بجلده بجلده خلاص. يلا يلا خل نروح ندعسه. طول هالشايب. حبيبي الركضة. حبيبي حبيبي حبيبي، عشان ما نطول معاه. اعطاه واحدة هذه، زيدها واحدة ثانية. خليه يطق راسك طق، خلها تبرق وتلعد. واشرب لك ذا. هاي الشايب العايب. احب الحركة هذه، انا احبها. خذ لك هذه طيب. لا لا ما تخدعني كذا. يلا يلا بسرعة بسرعة. تعال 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 تعال. انا قلت تعال صح؟ اح اح اح. كأنك زعلت صح؟ هاي موت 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 موت، يلا سريع. هلا حياك حياك، تشرفنا تشرفنا. ادري راسك وشوش. زدها زدها زدها. خلاص خلاص، سلامة راسك سلامة راسك. واشرب لك ذي. اروح ادعس الحمار هذا. السلام عليكم. خذ لك واحدة ثانية. ايوه ايوه ذيبة. استنى استكبر. ما كنت تسوي هذه ترى معي. يلا يلا. المشكلة الأخير هذا ما بقتله، بخليه يقتلني. بحاول معاه مرة واحدة لأنه قروش. وهنا تم ترويض الأسد. روضناه. شيء اوي. تقدرون تحطون صورة عرض. برجع ورا ما اجي. لا حول الله. ممكن تخليني اضربك ضربة واحدة بس؟ والله ال damage عالي جدا. يا عمي. ممكن تضرب. شكرا لك. لا حول الله. تعال يا حمار. يا عمي موت. يلا يلا يلا. انت وحصانك ذا. طبعا قاعد استهبل، حتى ما سويت اي دوجات صح. يلا اللي بعده. نعرف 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 هذا كله. تأخرت والله يا دمجك. بسرعة بسرعة بسرعة. خش لك من بدري. بسرعة طير. ما تبغى تطير؟ والله يا ال damage الضعيف. والله نسيت دمجه قديش. طيب انا اوريك، انا اعرف كيف اتصرف معاه. خلوه عندي، خلوه عندي، خلوه عندي. خلاص. طيب خلاص خلاص، هذا اتفاهم معاه الحين. كف واحد بس ويموت على طول. عموما لا تنسون اللايك والاشتراك. ان شاء الله عجبكم الفيديو، سريع خفيف لطيف. ولا الحمار اللي قدامي هذا واحدة بس زي كذا وينتهي. تعال تعال، شوف حتى كيف امشي عنده، شوف مسوي فيها هو رجال. تعال. بس دحرجت عليه بس. والى هنا سيداتي سادتي، نحييكم في هذا الفيديو المقطع الخفيف اللطيف، ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات قادمة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أمان الله. عمي والله خبزني، والله خبزني.